لاعبين اثنين لاعبين من الجيل الحالي ما يستحقون قيمة عقودهم وماخذين اكثر من اللي يستحقوه. لاعبين اثنين ما يستحقون قيمة عقدهم الحالي وماخذين حجم وهالة إعلامية أكبر مما يستحقون. يعني أنا برأيي أكثر اللاعبين، مو بس اثنين. أوه، تصريح خطير. إيه. أريد اثنين. أنا ما أريد أجيب أسماء، بس يعني قلت لك أكثر اللاعبين. أرقامهم، أقول أرقامهم وأنا حتى أعفيك من الأكلة. ممكن رقم 7. رقم 7 وبعد؟ ورقم 25. رقم 25. وقعت الجمهور يعرفهم منو. فزت عليك.